البلد الذي أسعد ملايين العرب بمشاركة رائعة في المونديال العام الماضي، البلد الكريم الذي يحتضن الناس بروح عظيمة وحب وسعادة دائما. المغرب تعاني من أحزان زلزال ضرب البلاد وأسقط الضحايا وخلف مصابين. ندعم ونساند بكل الحب مع شعب دائما محب للجميع. ندعو الله أن يبعد أي شر عن المغرب الشقيق وعن كل شعوب العالم. ربنا يصبر أهالينا من أسر الضحايا. عسى المطر يسقي كازا وأكادير ويهل على طنجة بتالي نهاره.